بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. احبيتي، موضوع اليوم منطقة جبلية جميلة، ألا وهي أقشور، وهي قرية سياحية ومنتزهات طبيعية ومناظر خلابة في المملكة المغربية. تبعد عن مدينة شفشاون ب30 كيلومتر، وهي عبارة عن منطقة جبلية تتألف من مزيج من جبال مرتفعة وشاهقة وشلالات ساحرة ومشاهد جميلة. وتقع هذه المنطقة على مقربة من مدينة طنجة، وهي تابعة لإقليم شفشاون، وهي من أجمل الأماكن الموجودة في شمال المغرب العربي. وتشتهر أقشور شلالات جميلة، حيث توجد هذه الشلالات في مرتفع عالي وبين جبال شامخة الارتفاع. وتصب شلالات أقشور في مسبح طبيعي، وتعد هذه الشلالات المكان الأول والمفضل للزائرين، حيث تشهد إقبالا سياحيا كبيرا لا مثيل له، ولكن تنعدم وسائل النقل التي توصل إلى المكان أو تؤدي إلى المكان، ويتطلب الذهاب إلى الشلالات السير على الأقدام مدة تشارف ساعة أو ساعتين من الزمن. وبناء على ذلك يسلك الزائر منعرجات كثيرة وعالية قبل الوصول إليها. وحقيقة القول أن الزائر لهذه الشلالات يجد متعة المغامرة وفرصة الاستمتاع بالمشاهد الطبيعية الساحرة، وخاصة مشهد المياه العذبة الساقطة والتي تتخللها أشعة الشمس. وأترككم مع جمالية المكان أو المنطقة. وفي الختام نسأل الله أن نكون عند حسن ظن الجميع، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرجة ممتعة.